خاوتي، ما تنساوناش بال like والدعم القناة، اللي حاب يشترك يشترك. المهم مزور ولا شفيتو قال كلام يعني على Guitane هذاك ما يعرفش يلعب ballon، pourtant السيد يلعب في فرنسا، محترف في فرنسا، تسمى عنده بلاصتو يلعب يا خويا. المهم عاود ولا فيديو واعتذر، اسمعوا الاعتذار تاعو. كلام كان يلعب كلام، ولكن هذاك الكلام تاع ما يعرفش يلعب ولا، كانت الحصه كانت على المباشر وكنا خارجين من المقابله، شفنا المقابله، كان شويه هذيك سخانه، هذيك à chaud شويه قلقنا احنا، parce que تهضر ولا ما عندي un clan مع ناس ضد اشخاص. نقول ال Guitane، انايا ال Guitane شخصيا نقول له اسمح لي هذيك الكلمه اللي قلتها. نعم، هي في الحقيقه هو شاب صغير يستحق التشجيع. لا، c'est normal، شفنا احنا parce que بعثوا لي واحد الفيديو تاع Guitane، نعرفوا بلي Guitane محترف، لاعب في فرنسا، لاعب كره قدم.